الله يحمدك كتقول نزوجك كتقول لولادك ولا ما قالت لي الله يحوجك كتقول لولادك. وحتى تموت. صباح الخير. صباح الخير. كيف صبحتي؟ خير على خير. عاوتاني مصبحات مودتنا الوجده. ها؟ ايوا وريقاتي. راسي راه واجعني وما نعسناش مزيان. ما نعسناش بكري. ما نعسناش بكري. واش سمحي لي. حيا مسموح لك. عذبتك وعذبت ولدي. لا بالعكس، انايا جيت ضروري. جينا لهنا الوجده نخدموا لهم الوراقي ديالها ديال القنصليه في القنصليه الجزائرية، ومنها نوليو ندخلوا للدار نشوفوا شنو كاين ونهزوا الحويجات اللي خاصنا عاوتاني، وعاد نطلعوا للسعيديه ان شاء الله. باقيين في السعيديه، حنا نجيو هنا نركبوا الدار في الدار ونمشيو. نمشيو. ايوا فيها خير. فيها خير. السلام عليكم. يا منا يا منا، مين جبتيني؟ مش بصحتكم. بصحة الوالدة. رحنا هنايا في وجدة في Café Bleu، Bleu Café. هذا marocain، هذا omelette nature، وهذاك ديال ايمن كاتالو، espagnol، اسبانيولي. طاح لك السكر ولا؟ طاح لك السكر؟ ايوا جينا لكولومبو، كملنا شغالنا وجينا لكولومبو. خديت la glace ديال كولومبو كيف العادة، لا يعلى عليه، زوين بزاف. رحنا في المريس، الولاد دار هادشي الكرموس، تبارك الله ما شاء الله. شوفوا الكريميسات. فتنا حتى الاحفير، شرينا واحد شوية ديال القهوة مع الدرجات في خاطرنا، عندهم في احفير قهوة مع الطرازينه، وشرينا شوية خضرة صرفنا، وشوية دجاج، واحد جوج دجاجات. ايوا رحنا، قالت لي عرفتي تمشي لهيها لهاديك الجهة لهيه السرجم، راها كانت الشتا طاحت هاد الليلة، علاش السرجم راه هكاك. شرينا شوية لوبيا كريني. ايوا عاد نطلعوا للدار. ما شاء الله تبارك الله. شوفوا الكرموس كي داير، ما شاء الله، اللهم بارك، تبارك الله. جينا واحد الفيرما واعرة فيها الكرموس، هادشي زوين ما شاء الله. هادي الليمه راها عاد تكبر. قلت لكم انا احب الطبيعة، انا اعشق الطبيعة، الطبيعة تعجبني. العروبية كنحماق على العروبية والفيرمات وداكشي. ان شاء الله الله يرزقنا يا ربي، يرزقنا شي فيرما. وهادشي ما شاء الله طايبه لمياء. هادو حنا عند واحد العائلة وتقولوا عاد حنا نقلعوا الكرموس ديال الناس. شوفوا ما شاء الله، شوفوا ما شاء الله تبارك الله. كولي ودعي ديها المهم بتي لا ما قلت لك لا قلعي ودعي. واو الله يسهل على هاد الناس، الله يفرحهم ان شاء الله. هادي عاود شوف واخا صغيرة هادي، شدي هكا من هي تما هادي؟ هادي لا هذا قاصحين، هادو خصهم عاد يتكبر مازال. ما شاء الله. ودي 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 واعرة واعرة. ها تبارك الله. قال لك العروبية الا خرجتي تلقاي ما تاكلي في الطبيعة، ماشي بحال المدينة وداك الشيء كلشي بالفلوس. سبحان الله. شوف ما شاء الله عسيله معسله، والله الا معسله ما شاء الله. المهم غادي نشوفوا شحال نقلعوا ونوليو معاكم. مخليه القمر. والشمس حداك ماشي تصوري هذيك اللي بعيدة عليك. كاينه اختي كاينه. ايوا ما تغلطيش راسك. ما شاء الله. جينا المارينا نجلسو شوية، جبت كيكتي قهوة. ايوا هنا غادي نقصرو شوية عاد نمشيو. وهاد النهار الجو مغيم وبارد الحال، كاين الريح. هذا الريح ماشي بارد. ها مليح ماشي كاع. قالك حتى هاد les bateaux ما خرجوش هاد النهار. خرجوش. لا عجبتني هاد البلاصة. واه زينة والله. زوينة والله. هاد الضواء وندير لكم قرنا حدا هادو اللي كيكريو les bateaux jet ski. ها هي الكيكه خدمت اليوم بنت اختي هي اللي راها تحط. عييت الشمس ضربت فيا هاد النهار. ماشي غير وري الكيكه وري الكيكه كحزينه. شوفوا ما شاء الله شوف. وغرق لي وبقينا عاد نجبدو فيه هو ثقيل ما نقولكش. الله الله يا ربي روحي تشوفينا. ما والسكر. ها شوفوا شوفوا شحال السكر يا الوالدة يا الوالدة نقصي السكر يا الوالدة. الحمد لله فينا سكر. ولد خويا جا وقال لي راه تلاقى مع واحد المتتبعه هنا في مارينا وسولت عليا. بنت اختك حتى هي قالت لك. حتى بنت اختي انا اللي عيطت لك. هي اللي قالت له ايمن كتعرفوا. كنقول لها شكرا بزاف على الدعوات اللي دعيتي معايا، بارك الله فيك. وانا جد مسروره نلقى الناس اللي كيسولوا فيا واخا ما كنعرفهمش وما كيعرفوني كيسولوا فيا. شكرا شكرا بزاف، الله يحفظك حتى انت اختي ويسهل امرك. شكرا بزاف. الله يحفظكم ويسهل عليكم. الله يسجيكم وينجيكم. الله يحفظكم. يا جاتك زينة اخرى انا معجبه. نص نص. شكون نص نص؟ انايا انا نص نص يا اختي. زيدي حليب. ايوا صحاتكم. اللهم اديمها نعمه. يا الحباب والله ما شهيتكم في هذه الجلسة. تبارك الله واحد الجلسة زوينة. هاد الجلسة الصراحة لميا هي اللي اقترحت علينا هاد الجلسة. والله لا هي اللي اقترحت. زين اللي زين زين واخا ما يتحمم الاثنين الاثنين ما تحشميش. انا عمر ما ايوا الوالدة واحد الاخت قالت لك راكي عزيزه عليها وتحبك في الله. قالت لي والله والله العظيم والله الا حتى انا نبغيك بزاف واخا ما نعرفكش نبغيك على عمر. حنايا ناس نبادلوا المحبة بالمحبة وحتى القسوة ولا السوء كنبادلوه بالمحبة. حنا ناس كون كتشوفوا على عينيكم كي دايرين. ماما لطيفة جبت لك ال service. بغيكم العمر نبغيكم بناتي ويا ولادي نبغيكم بزاف. والله الا لامية هي اللي اقترحت علينا هذه الخرجه. غتهضر مع ماما. ال service قالت لك والو. ايوا الوالدة ما نمشيوش ولا؟ فين للدار باللي عجبك الحال. ولا الحال والبروده. عجبتك البرودة؟ ايوا الصراحة ما حتى دابا الجو تهدن. والله لا تهدن ما بقاش الجو فيه الريح. تبارك الله تقولي تباتي هنا. والله العظيم يلا هاد الكرسي الناس ناس قاعدة. والله العظيم. حنا عاد جالسين الناس جالسين لهيها راهم كيصيدوا. ايوا. ما كاين ما يدار، نجلسوا هنايا في هذا ال calme والجو زوين، ما كاينش الناس، ما كاينش الصداع، فينا الدعوه. فيهاش الريح. والله الا غايبة كاين ريحه. الريح ماشي الريح، ايه. ريحه الاسماك هنايا، غير ريحه البحر. الوالده. ايوا الحبيبة ديالي، اش درنا؟ ما درنا ما. واش تزيدي ولا ما تزيديش؟ زيادة من راس الحمق. الحباب ديالي قنعوا هذه تجلس معايا سيمانه اخرى، راها باغية تمشي عندها ان شاء الله يعني الحد تمشي، وانا قلت لها زيدي جلسي معانا، جلسي معانا زيدي لنا غير واحد 10 ايام، حتى واحد ما كاين معانا، زيدي معنا 10 ايام ياك. قنعوها في التعاليق الحباب باش تجلس معانا، صافي؟ يعني على سبه، على سبه، ماذا بينا تكوني على سبه وتجلسي. عندها الخدمة ما تقدرش، عندها الخدمة ما تقدرش زعما تزيد، ساعة الله لقاش جايبه الخدمة ديالها معاها هنا في المغرب. ايوا المهم ردي علينا صافي. والحباب ديالي غادي يقولوا لك جلسي، زيدي جلسي مع خالتك ومبيمتك شوية، ياك الحباب. انتهت رحلتنا هذه الليلة، دركا راها 11، جمعنا حويجاتنا، وكان فينا ما نزيدو نقصرو غير وشنو، انا حنا غدا عندنا واحد الغرض انا والوالدة وولد خويا، خصنا نهودو ضروري الصباح بكري لوجده نقضيو واحد الغرض، وعاد نرجعو للسعيديه. ايوا من غادي نوضو بكري، بغيت نمشي نعس الصراحة، عييت هاد النهار مع مشينا لهاديك البلاصة فين صورنا داكشي، صافي باغية الناس. والحباب خليتكم في امان الله وحفظه، تصبحوا على خير، السلام عليكم.